اميره 6 شهور وهي مزوجه وباقي ما بانت عليها حتى شي علامة ديال الحمل، حتى راجلها الغازي مريض شوية وموسوس، كيقول لها سيري غسلي بالحامض، بغيتك تكوني نقية من الداخل. ايوا مسكينه كتشوف حتى كتعيا وكتدخل وكتبدا تغسل مسكينه بالحامض، وهو كيوجد لها برا عصير ديال الحامض. المهم حمض ليها حياتها. هادشي اللي غيضطر انها تمشي على الطبيب وغتقول لي باللي راني ما قادراش نولد، هذيك اكثر من 6 شهور وانا مزوجه براجلي وكنستعمل الحامض. غادي يقول لها من الاحسن ما تستعمليش الحامض، ومن الاحسن ديروا انت وراجلك واحد amour حقيقي، يعني حسي به ويحس بك. حتى هي سمعت كلام الطبيب ودارت هذاك الشيء اللي قال ليها، ضربات حتى danger وجهات عنده، وهنايا غتلوح ليه هذاك الحامض وغتوريه certificat وغتقول ليه ها انت شوف نقيه. يلا بغى يجرها عنده غادي يشوف شي رجلين وغيبان ليه الزغب، يا ويلتاه، غيقول لها سيري حسنيه دابا. اميره بالزغب. غاسمحي لينا اختي اميره على هذه القصة. المهم كاع الاميرات اللي غيشوفوا هذه القصة وما بارطاجيتوهاش ودرتوا ليها j'aime.